أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت قال النبي صلى الله عليه وسلم يبعث كل عبد على ما مات عليه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله میں تھوڑی آواز کرو الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله سيدي يا نور الله منگو دعا کہ شالا انجدہ نصیب ہو مل کے سارے کو سبحان اللہ منگو دعا کہ شالا انجدہ نصیب ہو جد موت آوے مینوں سونا قریب ہووے جد موت آوے مینوں سونا قریب ہووے اور کی پوچھ دیا میرے تو سونے دیاں عطاواں جنوں خیر پاوے سونا جنوں خیر پاوے سونا